تنظيف الخيول قبل السباق يعتبر جزءاً أساسياً من العناية بها ويؤثر على مظهرها وأدائها. إليك الخطوات الأساسية لتنظيف الخيول قبل السباق: التمشيط والتنظيف الجاف. استخدام الفرشاة الصلبة: ابدأ بتمشيط جسم الخيل باستخدام فرشاة صلبة للتخلص من الأتربة والشوائب. حرك الفرشاة بحركات دائرية على العضلات الكبيرة. الفرشاة الناعمة: استخدم فرشاة ناعمة لتنظيف الوجه والأماكن الحساسة مثل البطن والساقين، حيث تكون الفرشاة الصلبة غير مناسبة. مشط العرف والذيل: استخدم مشطاً واسع الأسنان لفك التشابك في عرف الخيل وذيله. تأكد من أن المشط لطيف على الشعر لتجنب سحب أو تكسير الشعر. تنظيف الحوافر: استخدم أداة تنظيف الحوافر لإزالة الأوساخ والحجارة من الحوافر، وتأكد من عدم وجود أي أشياء عالقة يمكن أن تسبب الألم أو الإصابة أثناء السباق. افحص الحوافر للتأكد من عدم وجود أي تشققات أو إصابات. الاستحمام: إذا كان الجو دافئاً يمكنك إعطاء الخيل حماماً سريعاً باستخدام الماء الفاتح. استخدم شامبو مخصصاً للخيول، وتجنب استخدام المنتجات التي تحتوي على مواد كيميائية قوية قد تسبب تهيج الجلد. تأكد من شطف الشامبو بالكامل وتجفيف الخيل بمنشفة نظيفة، مع التركيز على عدم ترك الخيل رطباً في الأماكن الباردة لتجنب الأمراض. تنظيف العيون والأنف: استخدم قطعة قماش ناعمة ومبللة لتنظيف عيون الخيل وإزالة أي إفرازات. نظف الأنف بلطف بنفس الطريقة لتجنب تراكم الأوساخ. تلميع المعطف: بعد تنظيف الخيل استخدم قفاز من الجلد أو قطعة قماش ناعمة لتلميع معطف الخيل، مما يمنحها لمعانا طبيعيا ويبرز جمالها. يمكنك استخدام رذاذ تلميع مخصص للخيول لإعطاء معطفها مظهرا لامعا وجذابا، لكن احرص على عدم استخدام كميات زائدة. العناية بالعدة، السرج واللجام: تأكد من أن السرج واللجام نظيفان وخاليان من الأتربة أو العرق المتراكم. يمكنك استخدام مناديل مبللة أو قطعة قماش لتنظيفهما قبل وضعهما على الخيل. فحص الجسم مرة أخيرة: تأكد من عدم وجود أي جروح أو إصابات على جسم الخيل. إذا وجدت أي إصابة صغيرة يجب تنظيفها وتطهيرها بشكل صحيح قبل السباق. نصائح إضافية: تجنب استخدام الماء البارد جداً على الخيل قبل السباق، خاصة في الأجواء الباردة، لتجنب تصلب العضلات. حافظ على هدوء الخيل أثناء التنظيف، لأن التوتر قد يؤثر على أدائها في السباق. بإتمام هذه الخطوات سيكون الخيل جاهزاً من حيث المظهر والنظافة، مما يعزز من ثقته وأدائه على مضمار السباق.